هنا مفعول طبعا، يسمى مفعول أول. الهاء هنا تقديره هو، يعني وجدناه نحن، وجدنا نحن، وجدناه. الهاء هنا يدل على هو، فهذا الهاء الأولى تكون مفعول أول. ثم صابرا بعده مباشرة يكون مفعول ثاني. يعني نحن وجدناه، كيف وجدناه؟ وجدناه صابرا. مثلا وجدناه في غير القرآن وجدناه كريما مثلا. عرفت؟ وهكذا. طيب رقم أربعة يقول إنهم ألفوا. الفعل ألفا، ألفا منه ألفوا. ألفوا يعني وجدوا أو تيقنوا. طيب ألفوا هم وجدوا من؟ هم وجدوا من؟ المفعول الأول آباؤهم، المفعول الثاني ضالين، يعني وجدوا آباءهم ضالين. هو في أصل الكلمة، انظروا هنا يقول أصلهما المبتدأ والخبر، يعني إذا لم تدخل عليه إنهم ألفوا يكون آباؤهم ضالين، مبتدأ وخبر. تمام. طيب إنهم ألفوا آباءهم ضالين، فهذا يسمى مفعول أول ومفعول ثاني. تمام. وهكذا. أيضا رقم خمسة يقول إنهم يرونه بعيدا. طيب هنا طبعا الجملة مقسمة، انظروا يرون. إذا قلنا يرون، النون هنا يعني ضمير مستتر تقديره نحن، أو هم. طيب يرونهم، ثم بعد ذلك دخلت عليه الهاء. الهاء تقديره هو، يدل على هو، يعني يرونه، هم يرونه. طيب ثم يرونه ماذا؟ يرونه ماذا؟ بعيدا. طيب يرونه بعيدا. طيب هنا انظروا، هذا من الفعل رأى، من أفعال اليقين، هنا من أفعال ظن وأخواتها رأى. هذا نسميه فعل ظن وأخواتها، فعل ظن وأخواتها. طيب ثم الهاء الأولى هنا نسميه مفعول أول، بعيدا نسميه مفعول ثاني، وهكذا. تمام. وأيضا فإن علمتموهن، تقدير هن يعني يقصد للإناث هن مؤمنات، وهكذا. طيب لو يردونكم، أيضا مفعول أول، يردونكم من بعد إيمانكم، يعني ماذا يردونكم؟ يردونكم كفارا. طيب يردونكم كفارا. لو في غير القرآن حذفت هذه أو هذا أو هذه الكلمات، لا لم تغير الجملة، فنقول يردونكم كفارا. طيب فهذه تعتبر زائدة في غير القرآن. تمام. رقم ثمانية فجعلناه هباء منثورا. جعلناه يعني هباء منثورا، أيضا هذا مفعول أول مفعول ثاني. اتخذ الله، اتخذ فيه ضمير يقصد لفظ الجلالة. اتخذ هو يعني اتخذ الله، يعني أن الله اتخذ، أن الله اتخذ إبراهيم خليلا. إبراهيم مفعول أول، خليلا مفعول ثاني. طيب رقم عشرة يقول صيرت العدو صديقا، يعني جعلت I made the enemy friends. تمام. فيقول صيرت أنا، صيرت هنا أولا ما في ضمير قبله، صيرت يعني أنا صيرت. العدو مفعول أول، صديقا مفعول ثاني. فيه صعوبة قليلا، لكن إن شاء الله يتضح مع التدريبات. تمام. طيب ننتقل للتدريبات. تدريب رقم واحد يقول عين الأفعال ومفعوليها في الجملة أو في الآيات. يعني نستخرج الفعل أولا، فعل كان وأخواتها، أو فعل ظن وأخواتها، ثم المفعول الأول والمفعول الثاني. طيب رقم واحد يقول بل نظنكم
كاذبين. طيب يلا، أين الفعل في هذه الجملة؟ أين الفعل؟ نظن. ظن، مأخوذ من ظن. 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 تمام، نقول ظن. طيب، إذا قلنا هنا نظن، نحن، نظن ضمير يعود على نحن، ثم نظنكم أنتم يعني كاذبين. طيب، أين المفعول الأول وأين المفعول الثاني؟ يلا، من يقول أين المفعول الأول وأين المفعول الثاني؟ انظروا هنا، نظن، ثم بعد ذلك يكون كم. كم هنا هذا المفعول الأول، لأنه ضمير يعود على أنتم، نظنكم أنتم. تمام، هذا المفعول الأول، المفعول الأول. والمفعول الثاني كاذبين. كاذبين، المفعول الثاني. تمام، كاذبين هو المفعول الثاني. طيب، رقم اثنين يقول لا تحسبوه شرا لكم. لا تحسبوه شرا لكم. طيب، هنا أين فعل كان ظن وأخواتها في الجملة؟ حسب. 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 طيب، انظروا هنا، حسب نأخذ يعني لا تحسبوا، لا تحسبوا أنتم، لا تحسبوا. تمام، فهذا الضمير الأول. ثم الهاء هنا يدل على ماذا؟ يعني لا تحسبوا هذا الشيء مثلا. طيب، يقصد ما هي الآية كاملة؟ شر لكم بل هو خير لكم. طيب، انتظروا دقيقة. طيب، يقول إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منهم، لا تحسبوه شرا لكم. لا تحسبوا أنتم أولا. الهاء يدل على ماذا؟ يعني ضمير يعود على الإفك. طيب، في الآية الذين جاءوا بالإفك عصبة منهم لا تحسبوه، يعني لا تحسبوا الإفك. طب الهاء هنا يعتبر مفعول أول. تمام، الهاء هنا مفعول أول. أين مفعول الثاني؟ يعني لا تحسبوه ماذا؟ ماذا تحسبونه يعني؟ شر. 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 طيب، تحسبونه شرا، فأصبح الهاء هنا نقول الهاء مفعول أول، شرا، شرا مفعول ثاني. تمام. رقم ثلاثة يقول وما أظن الساعة قائمة. طيب، أين الفعل في هذه الجملة؟ ظن. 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 طيب، ظن. طيب، أين المفعول الأول؟ الساعة. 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 الساعة المفعول الأول. المفعول الثاني قائمة. قائمة. قائمة، أحسنتم. طيب، الساعة ثم قائمة. طيب، رقم أربعة يقول وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا. طيب، في هذه الجملة أين الفعل أولا؟ فعل ذك ظن وأخواتها. جعل. جعل، نعم، هنا انظروا، جعل من أفعال التصير، فنقول جعل. طيب، جعلوا، هم جعلوا، جعلوا ماذا؟ أين الفعل المفعول الأول؟ هم جعلوا ماذا؟ الملائكة. جعلوا، جعلوا الملائكة، أحسنت، جعلوا الملائكة.
طيب هم ماذا جعلوا الملائكة؟ ماذا جعلوهم؟ عباد الله. لا إناثا. لا، نعم، جعلوهم إناثا، أحسنت. هنا الذين هم عباد الرحمن، هنا أيضا يقصد الملائكة. فإذا حذفت هذه الكلمات من الجملة لا تؤثر. نقول وجعلوا الملائكة إناثا، تمام، لأن الذين هم عباد الرحمن هنا الزائدة يصف الملائكة. طيب، فالمفعول الأول الملائكة، يعني جعلوا الملائكة، جعلوهم إناثا. طيب، طيب هنا نقول مفعول أول، اكتبوه هنا، المفعول الأول ملائكة، المفعول الثاني إناثا. طيب إناثا. طيب رقم 5 يقول وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. طيب، أين الفعل في هذه الجملة؟ حسب. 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 حسب، نعم، أو حسب، نعم، إن حسب. طيب، المفعول الأول أين هو في هذه الجملة؟ الهاء، أحسنت، الهاء. آه. تحسبونه، يعني تحسبون، أنتم تحسبون، هاء. طيب الآية كاملة ما هي؟ تحسبونه هينا، يعني إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينه عند الله عظيم. طبعا الهاء هنا يدل على الكذب على الله، تمام، يرجع على الكذب على الله. يعني يقول وتحسبون أنتم الكذب، الهاء هنا الكذب على الله، تحسبونه ماذا؟ تحسبونه هين. حي. ماذا؟ حينا. هينا، هذا المفعول الثاني. طيب، طيب حسب قلنا فعل، ثم الهاء، والمفعول الثاني هينا وهو عند الله عظيم. طيب رقم 6، رقم 6 يقول فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. أولا أين الفعل؟ حسب. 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 طيب، طيب المفعول الأول أين؟ لا تحسبن، لا تحسبن أنت، لا تحسبن، لا تحسب أن الله، يعني هذا الله مفعول أول، الله لفظ الجلالة. ثم يقول يقول لا تحسبن الله ماذا؟ ماذا لا نحسب الله يعني؟ مخلف. مخلف، مخلفة. أحسنت، مخلف، يعني الله لن يخلف. طيب، فالمفعول الثاني يكون مخلف، مخلف، تمام. طبعا نستخرج المفعول الأول والثاني من الجملة على نفس السياق، يعني من سياق الجملة نعرف نستخرج المفعول الأول والثاني، والفعل أصلا سهل استخراجه. طيب رقم 7 يقول ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. طيب أين الفعل أولا؟ اتخذ. اتخذ، أحسنت، اتخذ. طيب اتخذ. طيب أين المفعول الأول في هذه الجملة؟ ولا يتخذ، ثم يقول من الذي لا يتخذ؟ من الذي لا يتخذ؟ أولا بعضنا، بعضنا بعضا، تمام، هذا كله يعتبر مفعول أول، لأنه يقول ولا يتخذ في غير القرآن الأصل فيه
ولا نتخذ بعضنا، يعني نحن لا نتخذ، فهذا المفعول الأول. طيب نحن لا نتخذ بعضنا بعضا، ماذا لا نتخذ بعضنا؟ أربابا. أربابا. أربابا، يعني آلهة. تمام. إله أربابا جمع رب. طيب نقول المفعول الأول بعضنا بعضا، بعضنا بعضا، والمفعول الثاني قلنا أربابا. طيب رقم 8 يقول يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. أين الفعل؟ أو ما هو حسيبة. الفعل؟ حسيبة. طيب أين المفعول الأول في هذه الجملة؟ أولا نقول نجيب من الذي يحسبهم؟ من الذي يحسبهم؟ يحسبهم الجاهل. أ- أولا يحسبهم الجاهل. طيب. طيب ماذا يحسب الجاهل؟ الجاهل يحسبهم ماذا؟ يعني ماذا أغنياء. يراهم الجاهل؟ أغنياء. أغنياء. أحسنت. أغنياء. أغنياء. تمام. الجاهل مفعول أول، والمفعول الثاني أغنياء. طيب رقم 9 يقول يا داود إنا جعلناك خليفة. طب أين الفعل في هذه الجملة؟ جعل. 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 طيب أين المفعول الأول؟ الكاف. ك. الكاف. أحسنت. طيب قلنا جعلنا، يعني نحن جعلنا أنت يقصد داود خليفة. طيب المفعول الأول قلنا الكاف. الكاف. طيب أين المفعول الثاني؟ خليفة. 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 نعم، خليفة. Before the first question, whom will be there? The Damir. ماذا؟ Hasiba, هنا يحسبهم. the ninth one. يحسبهم. Whom will be there? طيب ممكن يكون هم صحيح. أنا كمان أيضا ترددت في هذا. يحسب هم. نعم هذا الضمير الأول صحيح. أحسنتي. ال... هم. تمام. طيب رقم 10 يقول أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا. طيب أين الفعل في هذه الجملة؟ رأى. رأى. نعم، رأى. طيب المفعول الأول. هو. الهاء. الهاء. هو. نعم الهاء. ثم المفعول الثاني حسنة. حسنا. حسن. طيب رقم 11 يقول ولا تتخذوا آيات الله هزوا. طيب لا تتخذوا. اتخذ. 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 طيب لا تتخذوا، ماذا لا تتخذوا ماذا؟ المفعول الأول آيات. آيات الله أو آيات. تمام. آيات. آيات. المفعول الثاني زوا. زوا. لا تتخذ آيات الله هزوا. نعم.
يعني لا تتخذوها هزوا. رقم 12 يقول وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. طيب أين الفعل أولا؟ جعل. جعل. نعم. ثم المفعول الأول كم. هم. كم. هم. نعم. أين المفعول الثاني؟ شعوبا شعوبا. شعوبا وقبائل. جعلناكم شعوبا. شعوبا. آه هل هي شعوبا أو نعم. طيب جعلنا نحن المفعول الأول كم يعني أنتم، والمفعول الثاني جعلناكم ماذا؟ شعوبا. طيب فهمتم الدرس أم فيه صعوبة؟ فيه صعوبة الدرس. الدرس فيه صعوبة، لكن إن شاء الله يكون واضح لكم. تمام. نكمل. في رقم 2 يقول أدخل على كل عبارة ما يلي فعلا ينصب مفعولين أصلهما المبتدأ والخبر. أن ندخل هنا أفعال ظن وأخواتها. طيب يقول أحمد الهواء لطيفا. ماذا ندخل عليه؟ مثلا نقول ظن. نقول مثلا ظن أحمد الهواء لطيفا. ظن. تمام. ظن أحمد الهواء لطيفا. طيب الصدق زينة العقلاء. يدخل عليه ماذا؟ وجدت مثلا. طيب وجدت. وجدت الصدق. طيب وجدت الصدق زينة العقلاء. رقم 3 يقول القاضي قولك صوابا. القاضي قولك صوابا، ندخل عليه فعل. ماذا نكتب مثلا؟ أو علم القاضي، نقول علم القاضي. أو نقول رأى أفضل. رأى القاضي. وجد. أو وجد القاضي مثلا. طيب اكتبوا أي جملة عادي، أي كلمة. نقول وجد القاضي قولك صوابا. طيب هنا يقول التقى والجود خير تجارة. مثلا نكتب وجدت أو رأيت أو ألفيت أو علمت. طيب نقول مثلا علمت. أوكي. رأيت. علم. أو نقول رأيت أيضا صحيحة. رأيت التقى والجود خير تجارة. علمت كلها صحيحة. شوف هذه الأفعال تدخل على كل الجمل، يعني عرفت، تكتب أيها كلها بنفس المعنى. طيب أفعال الظن، هذه ظن وهذه معناها تكتب للشك إذا كان شاكا، يعني فيه شك. رأى وجد وألفى وعلم إذا كان الخبر يقينا، يعني confirm. تصير هنا عندما نقول جعل صير. شوف جعل حول، هذه كلها صير نفس المعنى. تمام. طيب سعيد الكتاب صديقا. هنا مثلا يأتي بمعنى التصير، من أفعال التصير. مثلا نقول اتخذ
نقول اتخذ سعيد الكتاب صديقا مثلا. يعني سعيد makes the book his friend. اتخذ. ممكن حول. أو حول، هي كلها بنفس المعنى. نفس المعنى، اتخذ، حول، أو جعل. حتى إذا كتبت جعل صحيحة، أو أقول صير أيضا صحيحة، وورد. طيب هنا يقول الإسلام المرأة حقها. مم. ماذا يأتي هنا؟ آه. الإسلام حقها. طيب ما أدري، نكتب مثلا ورد. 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 جعل. جعل الإسلام المرأة حقها. نفس الشيء. ورد، جعل، صير، هذه كلها بنفس المعنى. same meaning. طيب الطالب المسألة سهلة. مثلا نقول ظن أو حسب. يعني he thought. هو ظن، هو حسب، هو زعم. نفس الشيء. نقول ظن. أو مثلا نقول إذا كنا متأكدين نقول مثلا وجد الطالب المسألة سهلا. تمام. ممكن نضع من أفعال الظن، وممكن نكتب من أفعال اليقين. مثلا نكتب هنا حسب وحسب. حسب الطالب المسألة سهلة. يقول السفر بالطائرة مريحا. ماذا نكتب مثلا؟ نقول مثلا وجدت وجدت السفر بالطائرة مريحا. أو رأيت. أو نقول مثلا ألفيت، أو علمت. طيب وجدت. وجدت هنا مكتوب التاء. طيب وجدت السفر بالطائرة مريحا. يقول البر سبيل الجنة. أيضا هنا نكتب فعل من أفعال اليقين. نقول مثلا ألفيت. ألفيت. ألفيت البر سبيل الجنة. رقم 10 يقول الطالب الأمانة خلقا. مثلا نكتب فعل من أفعال التصير. مثلا نقول اتخذ الطالب الأمانة خلقا. اتخذ، أو جعل، أو صير. يقول الرجل القمر طالعا. ماذا نكتب مثلا؟ نقول رأى. نعم، رأى. رأى الرجل مثلا القمر طالعا. المريض الجو دافئا. آه. طيب نقول مثلا زعم. زعم. أو لا، أو مثلا نقول المريض الجو دافئا، نقول وجد مثلا. وجد المريض الجو دافئا. نقول الخباز العجين خبزا. نقول مثلا جعل الخباز، أو حول، أو صير. طيب. طيب نقول مثلا صير. صير الخباز العجين خبزا.
البائع الماء ثلجا. أيضا أعطونا اكتبوا فعل من أفعال التصير. مم، سيارة، صير كتبنا هنا، مثلا نكتب جول، حو حو أخذ حول حول. حول حول. طب رقم 15 يقول الجاهل الحياة متاعا. مثلا نقول وجد، آه، وجد، أو ممكن نقول ظن. وأيضا حتى نستطيع أن نكتب فيه تصير، مثلا نقول جعل الحياة متاعا. طيب مثلا نقول وجد، يلا وجد جاهل الحياة متاعا. رقم 16 يقول المدرس الطلاب راسبين. علم علم المدرس الطلاب راسبين مثلا. يقول اللص الرجل نائما. وجد مثلا، وجد الخياط القماش ثوبا. أفعال تصير، يعني جعل القماش ثوبا مثلا. ماذا نكتب؟ نكتب جعل، صير، ورد، حول. تمام. نقول مثلا حول. اوكي، حول. طيب هنا في تدريب رقم 3 يقول أكمل الجمل التالية بوضع مفعول ثاني. يعني الجمل ما فيه مفعول الثاني نكتبه نحن. طيب رقم 1 يقول جعل الله النهار في القرآن مثلا، وجعلنا النهار معاشا. معاش، ماذا نكتب؟ جعل الله النهار مثلا معاشا. معاشا. طيب رقم 2 يقول جعل الله الشمس سراجا. آه، سراجا مثلا. سراجا. سراجا أو نورا، أو مثلا حتى من غير القرآن مثلا نقول جعل الله الشمس حارة مثلا. صحيح، سراجا. طيب اتخذ سعد عليا صديقا. صديقا. نعم. وجدت العلم مثلا نافع، نافعا. نعم، نافعا. طيب رأيت اليأس. رأيت اليأس مثلا نقول محبطا مثلا. أوكي، محبطا. علمت البر. آه، علمت البر مثلا. البر يعني الخير، نفس الشيء تمام، معناها الخير. نقول علمت البر مثلا سبيل مفيدا. مفيدا. طيب مثلا مفيدا، نقول مفيدا. رقم 7 يقول جعل المجد الأمل. جعل المجد الأمل. ما معنى هذا الجملة؟ والله أنا ما أدري ما معنى الجملة هذه. جعل المجد الأمل، ما فهمت. خلاص ما ندري، سكيب هذا خلاص. طيب يلا رقم 8 يقول حسب الجاهل الحياة. طيب حسب الجاهل الحياة لهوا مثلا، لهوا ولعبا. تمام. ومعيشا. معيشة.
نعم صحيح، لكن مثلا نقول لهوا ولعبا، مثلا لهوا، لهوا. ألف المزارع حديقته، يعني جعل المزارع حديقته جميلة. جميل، جميلة مثلا، جميلة. جميلة. صير الجراد الزرع، يعني الجراد لوكاس. نوع من لوكاس. الحشرات. جعل الزرع، ماذا جعله؟ خرابا ف- مثلا، خرابا. فاسدا. فاسدا مثلا، زرع فاسدا، فاسدا. الجراد تعرفونه صح؟ ماذا ايش يسمونه بالانجليزي؟ لوكست. اوكي. طيب لوكست ما ادري اللي هو. رقم 11 يقول: ردت الشمس الثلج. طبعا رد ايضا فيه افعال لم يكتبوها لكم هنا ولا كتبوها هنا. رد يعني ارجع. طيب، ردت الشمس الثلج turns back، يعني ارجعه. ماء. مم. ماء. ماء، ماء. حسبت صالحا، حسبت صالحا مثلا جيدا. صديقا جيدا مثلا، أو جيدا. حسبت صالحا جيدا. طيب، حسبت المسافر أو حسب المسافر الطريق مثلا قصيرا طويلة قصيرة. أو طويلا مثلا. طيب، قصيرا. ظن اللص الدار فارغا مفتوح. ومفتوحا. طيب، مفتوحا. طيب، وجدت العمل، سهلا. وجدت العمل سهلا. طيب، رقم 16 يقول: ألف المشركون آباءهم، ألف المشركون آباءهم ضالين. ألف يعني وجد، وجدوهم. تقول ضالين، إنهم ألفوا آباءهم ضالين. طيب، ما ظن الكفار الساعة قائمة. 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 طيب، رد الحاكم الظالم خائبا، خائبا. ما ماني خايبا. آه المنتصر ضده الخائب. انتظر دقيقة. رولر. disappointed، ممكن نقول disappointed، خائبا من الخيبة. يقول: لا تحسبن كل بيضاء، يقول لك لا تحسبن don't think everything white is beautiful مثلا. طيب، لا تحسبن كل بيضاء جميلة، أو جميلة، أو نظيفا. نظيفا. طيب، نظيفا مثلا، نظيفا. طيب، رد الشجاع العدو مهزوما. مهزوما defeated، مهزوما.
طيب خلاص انتهينا من هذا الدرس، فيه صعوبة قليلة لكن إن شاء الله وضح لكم. طيب بعد ذلك عندنا فهم المسموع. ممكن نعطيكم واجب فيه. هل تريدون واجب استماع أم تريدون واجب تدريبات يعني؟ ماذا تريدون؟ تريدون استماعا أم تريدون تدريبات؟ كلاهما. تريدون استماع؟ كلاهما. كلاهما. تمام. طيب هذا رقم واحد، القسم الأول هذا واجب. تمام. الفهم كله. مسموع. نعم، لا فقط القسم الأول. page number 97 بس. أوكي. طيب الواجب الثاني ننظر إذا وجدنا يعني تدريبا نعطيك منه واجب. طيب بعد ذلك ماذا عندنا؟ كتابة الألف اللينة المتطرفة، مراجعة. درسناه في الأسابيع الماضية في الاسم والفعل والحرف، ثلاثي وغير ثلاثي. هذا درسناه فلن ندرسه مرة أخرى. هذه فقط مراجعة. تمام، اقرأوها فقط للفائدة. تمام. تمام. طيب يقول الأفعال التي تنصب مفعولين ليس أصلها المبتدأ والخبر. يقول هناك أفعال تدخل على الجملة، ولكن الجملة يكون أصلهما ليس مبتدأ وخبرا. فمثلا يكون إما مضافا ومضاف إليه وهكذا. هنا ماذا يقول؟ المنح أو المنع، أو أن كل فعل يتعدى فيه إلى مفعولين، إن فكرت في مفعولين في كل جدة. طيب مثلا سنأخذ تدريبات. يقول هذه الأفعال تدخل على الجملة: كسى وأعطى وعلم وألبس وسأل ومنح ومنع. قل هذه الأفعال تدخل على الجملة. نفس الدرس الماضي يعني، عرفتوا؟ قريب منه. فمثلا فكسونا، هذا الفعل أين المفعول الأول؟ العظامة. المفعول الثاني لحمة. كسوت، الفعل كسى، هنا كسى. آه كسوت أنا. كسوت من؟ الفقيرة مفعول أول، ثوبا مفعول ثاني، وهكذا. إنا أعطيناك الكوثر، وهكذا. فقط الأفعال تتغير. انظروا هنا: كسى وأعطى وعلم وألبس وسال ومنح. طيب نأخذ التدريب الأول. يقول قال ربنا، ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. أين الفعل في هذه الجملة؟ أعطى. واضح. أعطى. تمام. يقول ربنا الذي أعطى، أعطى ماذا؟ كل شيء. طيب كل شيء مفعول أول. أعطى كل شيء ماذا؟ خلقه. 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 تمام، هذا المفعول الثاني. طيب رقم اثنين يقول وما علمناه الشعر وما ينبغي له. أين الفعل؟ علم. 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 نعم، علم. طيب أين المفعول الأول؟ علمنا نحن. ها آه. هو الهاء. تقول الهاء. المفعول الثاني علمناه ماذا؟ الشعر. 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 طيب رقم ثلاثة. رقم ثلاثة، انتظروا دقيقة. طيب
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر. أين الفعل؟ علم علم علم. المفعول الأول قم كم قم. قم. علمكم ماذا؟ المفعول السحر الثاني السحر السحر. انتظروا دقيقة. طيب، رقم 4 يقول: فقد سألوا موسى أكبر من ذلك. أين الفعل؟ سأل. سأل كسى سأله. طيب، سألوا. سألوا من؟ المفعول الأول موسى موسى. طيب، سألوه ماذا؟ المفعول الثاني أكبر أكبر. نعم، أكبر. طيب، رقم 5 يقول: لا يسألون الناس إلحافا. سأل. أيضا سأل. المفعول سأل الأول سأل ناس الناس. المفعول الأول. المفعول اللحاف. الثاني إلحافا. إلهام رقم 6 يقول: كسوت الضعيف ثوبا. الفعل كسى. كسى نعم، كسى. المفعول الأول الضعيف الضعيف. المفعول الثاني ثوبا. سم طيب، السابع يقول: ألبسه الله ثوب الوقار. أين الفعل؟ ألبس ألبس ألبس. ألبس. أين المفعول الأول؟ الله لا. الثوبة هنا هو الثوبة ها ها ثوبة. لا. الهاء. هو ها. الهاء هنا الضمير هو يقصد الله، تمام. هو ها نفسه الهاء. طيب، ألبسه الله ماذا؟ الصوت ثوب ثوب. الوقار ثوب الوقار. نعم، ثوب الوقار. طيب، هنا رقم 8: كساك الله ثوب العافية. كسى كسى أين كسى؟ المفعول الأول كا الكاف. نعم، الكاف هنا. ثم المفعول الثاني ثوب. صوت ثوب العافية ثوب العافية العافية. نعم. رقم 9: أعطاه الله حكمة. الفعل أعطى أعطى أعطى. المفعول الأول ها الهاء. هيك. المفعول الثاني حكمة حكمة. حكمة حكمة. طيب،
رقم 10 يقول سلوا الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. أين الفعل؟ سأل الفعل سأل. سلوا يعني من مأخوذ من سأل. تمام؟ سأل سأل. المفعول الأول تسأل من؟ سلوا الله. الله الله الله. نعم. طيب تسألون الله ماذا؟ عفو العفو والعافية. العفو والعافية. العفو والعافية. نعم، العفو والعافية. طيب رقم 11 يقول منع الطبيب المريض الكلام. منع منع منع. المريض الكلام. نعم. المريض. طيب لماذا لم تقل الطبيب؟ فاعل. ماذا؟ الطبيب هو الفاعل. سنت. طيب المريض أو المريضة الكلام الكلام. طيب الذي بعده 12 يقول اسألوا الله العافية. هذا واضح. سأل. سأل. طيب المفعول الأول ما هو الله. المفعول؟ الله. يسألونه ماذا؟ العافية. عافية العافية. نعم. طيب وأيضا هنا يقول تدريب. خلاص هذا التدريب الثاني هذا واجب. تمام. سهل جدا. تمام. سهل جدا. تكتبون فقط الفعل هذا، الأفعال هذه، لكن انتبهوا لصياغة الجملة. تمام. اكتبوه على حسب الصياغة. مثلا نقول الوالي الفقير ثوبا جديدا. ماذا يأتي هنا؟ الوالي يعني مثلا الأمير أو الملك وهكذا. نقول أعطى الوالي الفقير ثوبا جديدا. صحيح. ولا نقول علم. هل نقول علم أو نقول ألبس أو أعطى؟ ما هو الأنسب يعني، ما هو المناسب أكثر؟ عرفت. هكذا نكتب مثلا أعطى هنا. أعطى. طيب اكتبوا هنا الأفعال المناسبة للجمل. عرفتم؟ يلا إن شاء الله سهل. و طيب هذا أدخل كلمات كسى وألبس. أخوات كسى وألبس. طيب نقول أعطونا جملة الفقير درهما مثلا. نقول أعطى مثلا محمد محمد الفقير درهما. أعطى محمد الفقير درهما. الطالب ثقة. مم، ما نقول منح المعلم الطالب ثقة. منح المعلم الطالب ثقة. ما معنى ثقة؟ trust. ثقة. وما معنى منح؟ منح give. منح not منع. منح. منح to give. منح ضده منع to forbid. forbid. طيب الأمة كرامة. ماذا نكتب هنا؟
نقول مثلا منح الإسلام الأمة كرامة. تمام، منح، نكتب الإسلام الأمة كرامة، منصوب. طيب الله الستر، أدخل عليه سأل، من الفعل سأل مثلا. مثلا تقولون اسأل الله الستر. تمام، اسأل الله الستر، أو سلوا الله، سلوا الله، سلوا الله الستر. الجائع طعاما، أدخل عليه أعطى، ماذا نكتب؟ اعطي. مثلا أعطيت، مثلا نقول أعطيت أعطيت الجائع طعاما. طيب السفيه مالا، مثلا لا تعطي، نقول لا تعطي السفيه، من الفعل أعطى، مالا، السفيه مالا. من هو السفيه؟ ما معنى السفيه؟ A foolish person without أقل. نعم. فول. foolish طيب رقم 7، قل محمد حب المساكين. مثلا نقول علم محمد الصغار، مثلا إخوته، علم محمد إخوته حب المساكين، حب المساكين. طيب الصبي حقيبة، أتى السبي حقيبة مثلا نقول أعطى الوالد، أو أعطى الأب أعطيت الصبي، أو أعطيت الصبي حقيبة، ومثلا أعطيت الصغير، ما هو الصبي؟ آه، الطفل الصغير يعني، طفل، الصبي، ليس الصبي. هنا إذا دخلت عليه الأفعال تصبح المفعولين هذه يكونان منصوبان، عرفت؟ فلا تكتب فتحة. أعطيت الصبي حقيبة. طيب الذي بعده السائق رخصة، السائق رخصة، لايسنس. أعطونا جملة. سائق معنا. driver driver. درايفر رخصة، لايسنس. مثلا نقول
منح آه منح لا، منح منح. لا. منح من؟ طيب من منح؟ من الفاعل هنا؟ أعطيت. أو أو منحت مثلا، منحت منحت السائق. السائق ما هو الصحيح؟ السائقة أم السائق؟ سائقة. مم. رخصة. طيب، الصغيرة حليب. يقول أعطى أو أعطى الأم أو أعطت الأم أعطت الأم الصغيرة صغيرة حليب. حليبا. حليبا. تمام، نقول أعطت الأم الصغيرة حليبا. طيب، رقم 11 يقول المهمل الراحة. سأل الأمال. ماذا؟ سأل الأمال. المهمل راحة. مهمل راحة. لا لا، المهمل ليس يعني ترش. المهمل يعني الشخص الكسول المتكاسل. نعم idler. أمال. lazy سأل. lazy، the سأل lazy. ماذا فعل العمال؟ سأل أمال. سأل العمال المهمل راحة نعم. والمهملة راحة. نعم. طب ما مثلا نقول منع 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 المعلم مثلا. مم. منع المهمل، لا، منع المعلم المهمل. هل تصبح هكذا؟ منع المعلم المهمل راحة، الراحة. تمام، الراحة. منع أنا المعلم المدير. المعلم خلاص، أو الأب. تمام، المهمل الراحة. طيب، الناجح شهادة. أعطى المعلم الناجح الشهادة شهادة ليس هذا. الشهادة، مو مكتوب. طيب هنا غير المعلم، خلاص المعلم كتبناه كثير، ماذا نكتب غيره؟ أعطى مثلا المدير. تمام، أو أعطى المدير المدير الناجح. هل نقول الناجح؟ الناجحة اي نعم، الناجحة شهادة. جدا. نعم. خلاص، هنا رقم واحد أعطيت الفقيرة مثلا. تمام، أعطيت الفقيرة درهما. فقيرة درهما. آه
خلاص انتهينا بحمد الله، ونكتفي بهذا القدر. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.